معلم الشرطة وصلت لهداك البيت وعرفوا إنه هو كان فيه. والبنت يلي كانت بالبيت؟ مفقودة من وقتها. بدك تضل عم تدور عليها لتلاقيها وتجيبها لعندي، لأن الشاهد الوحيد على لقاءاتهم. نحن عم نعمل جهدنا وعم ندور عليها. أول ما بتلاقوها بتجيبوها لعندي. يمكن إذا هي حكت لي شو يلي كان عم يصير من وراي أقدر أتجاوز يلي صار. حاضر معلم، رح أجيبها. وشو مشان باريزاد؟ ابعتوا لعند غورو، هو شخص نادر يلي مثله ما منلاقي دائما. أمرك.